عن ليه الحصوات المرارية بتكون عند الستات أكتر من الرجالة. ببساطة بسبب هرمونات الأنوثة، الأستروجين والبروجسترون. الأستروجين ده بيساهم في زيادة تكوين الكوليسترول في العصارة الصفراوية، فلما الكوليسترول ده يزيد بيعمل لك حصوات اسمها كوليسترول ستونز. طيب البروجسترون ده بيعمل إيه؟ البروجسترون ده بيقلل حركة المرارة دي بتخزن العصارة الصفراوية. طيب لما بيقلل الحركة بتاعتها بيعمل حاجة اسمها ستيزيس يعني سكون، وبالتالي بيساهم في تكوين برضو الحصوات المرارية. دي كانت معلومة خفيفة عن الكوليسترول ستونز. في طبعا أنواع تانية من الحصوات اسمها بيجمنتد ستونز، الحصوات الملونة، ودي هتكلم عنها في فيديو تاني. طيب ازاي بنعالج الكوليسترول ستونز ديت، الحصوات بتاعة الكوليسترول ديت؟ الحل الامثل هو الجراحه. طب اللي بيخاف من الجراحه بنعمل حاجه اسمها قرص دايوكسيكوليك اسيد. ده قرص كده او حبايه بتتاخد وبتقلل الحمد لله الحصوات المرئيه المكونه بسبب الكوليسترول ده. والفيديو الجاي